عليكم شباب، رجعنا لكم في فيديو جديد بحلقة جديدة من ماينكرافت من ال server الجديد، الحلقة الأولى. فقبل لا نبلش لا تنسوا تحطوا ال like وتشتركوا بالقناة. طبعا هدول الأعضاء زين وأحمد، أعطونا كلمة. طبعا صوتهم شوي ضعيف بس يعني معلش. فقبل لا نبلش لا تحطوا like وتشتركوا بالقناة، وبس خلينا نبلش. يلا انا فت العالم المفتوح هذا. okay يا جماعة، طبعا حاليا فتنا لهون انه ندور على منطقة ونجمع خشب، فيلا تعالوا. واحد يفتح. افتح لنا من برا يا احمد، افتح لنا من برا. افتح لنا من برا يا اسطوره. يلا بدي افتح البيت. زين تمام، يلا كل واحد ياخذ له شجرة. طيب يا جماعة، حاليا راح نجمع خشب ونساوي الأدوات ونرجع لكم. طيب يا جماعة، حاليا سوينا أدوات حجر مثل ما نكون شايفين، جهزنا أمورنا ونحن عم نجمع أدوات حجر. لقينا مكان مثل قرية تحت الأرض، فهلا راح ننزل عليها. يلا يا زين، يلا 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 مشى. يلا مشي. ديروا بالكم تموتوا ها. زين انت ليش دائما اخر واحد؟ ليكم ما تشفطوا القرية كلها، اتركوا لنا شوي بالتساوي. ايه شو نسوي؟ اشطفوا ام القرية، ما تخلوا شيء. اخذت هذا ال stone. خود كل شيء، ايش بدك خود. كله مفيد. بدي اكل، وين بدي الاقي؟ ليش ما قتلت حيوانات وقت لما كنا فوق؟ اخوي انا عم بتلاقوا اكل، في اكل مين لكم؟ طيب يا جماعة، عم نلاقي هلا هون iron، موارد عم نجمع. يعني اسمعوا، لقيت diamond، اقسم بالله شباب diamond. هذا بيكون lapis مو diamond اخوي. والله diamond. وينه؟ ما تكسروا بالحجر ها. والله diamond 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 اقسم بالله. ما بيتكسر بالحجر. وينك وينك جاي؟ تعال تعال بالنص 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 بالنص، تعال لإلي لإلي. وين وين؟ ما في. اويلي يابا. خلص نحن، اسمع اسمع، نحن حبايب وما شبنا شيء، ما بتفرقنا ال diamond وما بيفرقنا شيء، لهيك هدول الي. يلا روح نلعب. عم بمزح والله عم بمزح. اسمعوا هلا ما بنحسن نكسره، بدنا نجمع iron ونظبط امورنا بعدين بنجي بنكسروه. جمعوا غير موارد هلا. انا اشتري هذا الفرش، تمام؟ انا عندي iron، عندي iron، اسمع. تمام، جا ساوي pickaxe iron وكسرن، وقديش طلعوا بنتقاسم بالقد. بس اشتري فرن فرن، شلون بدي؟ خذ خذ سوي فرن، خذ اسمع. راح ساوي فرن، راح احط لك اياه. خذ خذ خذ. طبعا يا جماعة زين شوي bot، معلش ما تواخذوه. اعطوني حبة iron. خذ اربعة iron. انا بدي حبة iron يا شباب، انا بدي حبة iron. اعطيته لهذا، كان ما عندي اربعة اعطيته. احمد بالصناديق في غراض شيء كان؟ كان في بس ايش بيقولوا له؟ dirt و TNT. واخدتهم انت؟ ما طبعا ما فيك تتركهم. خدوا لا الذهب بدكم pickaxe iron لتجمعوا. بعد لك. بعد بعد. خاتم ال diamond كسرته. كم حبة؟ كم حبة؟ عم نستناك تحت، رجع انزل، حفظان المكان انت ما؟ عبود خد، عبود. اشو؟ عبود. وينك؟ هات ليكني هون، هون، الو. ثواني بس دقيقة، ثواني. انا ها سويت. لا ليش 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 سويت سيف diamond؟ ما اساس بالتساوي، ليش ليش هيك عم بس في ثلاثة بدك سيف، بدك اياه خده. انت خده وانا عبود، انت خذ سيف وانا وهات باخذ كل واحد حباية ثانية. هات يلا تمام، هات السيف، تمام هات السيف. خلينا ندور على diamond، اذا لقينا diamond بعطيك اياه. هلا اسمعوا، نحن مو بالكهف، بس نخلص نطلع منه بنتقاسم كل شيء. هلا جمعوا ايش ما فيكم جمعوا. وانا متت متت متت، وانا بدور عليكم، انا فوق فوق. وانا شكلي رح موت من skeleton. انا هيك قدام القلعة، قدام القلعة. ثواني. لا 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 لا. زين انا جاي لعندك. نعم انا على قلب، على قلب وكنت رح موت. احمد رو رو خد زين وتعا رجعوا انزلوا. تعال وراي انا، تعال. تحت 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 مع زين، الحقني زين. زين تعال معي، ها يلا جون. واحد اثنين ثلاثة نط. عبود. اشو؟ ما معنا torch، كيف نسوي؟ او انارة التليفون. شباب ليش اخذ السيف بتاعك؟ شباب الذهب تبعاتي، الذهب. اسمع زين زين، هلا انت جمع جمع قد ما، اسمع اسمع، ما تعطيه شيء، ها زين استنى، هلا بس بدنا نجمع قد ما فيك تجمع، بس نطلع بنتقاسم كل شيء. نعم يلا. لقيت لقيت iron. طبعا يا جماعة في اسا اعضاء بس ما حسنوا يدخلوا، عندهم ظروف. اي والله. جمع هذا ليك، جمع هذا الأحمر، هذا الأحمر مهم. شو الأحمر؟ لا عم بحكي مع أحمد. شباب بدي بس لازم هاي اسمع. iron، بدي iron. وليك هون كل مكان في iron. ايه جيبوا جمعوا، ايه جمعوا الأحمر هذا بفيدنا بالبناء. شباب عموت. انا عمال بدور من الوحوش. تعال تعال عبود، تعال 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 عبود. وينك؟ عم تحاول. انا دوبني ماسك حالي. اذا ما بتجي حموت والله العظيم. استنى جايك. انت من اي واحد؟ ضليت ما عم يتركوني بحالي. ايه هذا احمد، انت بعيد عني، انت بعيد عني كثير. دقيقة دقيقة. يا احمد ليش عم تقتل القرويين؟ الو احمد، ما بنحسن نجي، انت بعيد عنا. ايه احبس حالك بالبلوكات. استنى بدي اشتري هاي. قتلوني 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 شباب قتلوني. يلا راجع شباب، لقيت diamond diamond. كسروا جمعوا جمعوا قد ما فيكم جمعوا. طلع يا جماعة. ما شاء الله في كل شيء. mineshaft اسطوري، لقينا من اول حلقة يا جماعة لقينا diamond. الحلقات الجاية بنسوي بيوت كبيرة وهيك. حل يعني حظنا اليوم اسطوري. طبعا يا جماعة اسف على السحب، سحب تقريبا 9 شهور، ان شاء الله راجعين بقوة. ما يسحب ولا يوم. طبعا زين واحمد فتحوا قنوات جديدة، فروحوا ادعموهم. بجوز صوت احمد وزين مو مسموع عندكم، بس انا عم بسمعهم يعني وعم يحكوا. ف ايه التصوير بدنا ننتجه ونسمع الصوت. نعم انا على النت في كنت رح موت. طيب انا خلصت، وانا خلص. اش مين لسه عندكم شيء بدكم تجمعوه؟ بدنا نطلع يلا. يا احمد صوتك مو مبين على فكرة. شباب تعالوا على هذا الكهف ما ملوت. شباب شباب الحقوني. في كثير اغراض. عبود. اشو؟ انا خلصت خلاص، جمعت كل شيء. تعال تعال لهون، في كثير اغراض. انا ال inventory عندي تعبى، ما بقى فيني اخذ اشياء. تعال. ملان iron، iron ملان بحر. جمع جمع، ما انت ما تخلي شيء. ها احمد اجى يسرقك. احمد لا بقى تقتله، بلا قتال انتوا الاثنين، نحن سوا في فريق واحد. فريق الفريق صار معي iron تقريبا شي 3 ستاكات. اي حاج 3 ستاكات مستحيل، مو لهالدرجة. عم امزح، 7 iron وعم دور. جمع فحم. ليك جمع فحم كتير، بدنا الفحم. عندي 6. ما بكفوا، بدنا تقريبا 55 حبة. يلا عم جمع. لقيت تقريبا ما عم لاقي شيء. ما في غيره. احمد هذا الكهف لك لك. هاي مو كهف، هاي منجم قرية تحت الأرض. لك لقيت ذهب، ذهب شباب، ذهب. الذهب مو كتير مهم. شباب ليش؟ الذهب مو كتير مهم حاليا. تعالوا. الماس وذهب وكل شيء. هذا بتصنع اللون الازرق. شو كان اسمه؟ Lapis. شو اسمه؟ Lapis. اسمه lapis. ايه lapis. شباب تعالوا لهون، اللي بده شباب اسمع، اللي بده اغراض تعالوا خليه لهون. انا خلصت راح اطلع لفوق، يلا سلام. احنا بس خلينا نجمع اغراض. ايه انتو جمعوا، انا بدي اروح ادور على منطقة. نحط فيه اغراضنا. لا لا استنى استنى اجي معك دقيقة بس خليني اخذ هذول. انا فوق عم بستناك. دقيقة بس خليني اخذ هذول الذهبات واجي. انا هون في عندي مطرح اللي انا موجود فيه كثير ذهب كثير. هذا لابس منطقة الحقوني. انا معي 2 diamond. تمام؟ 2 diamond. وانا معي 2 diamond. انا معي 3 diamond. اوف ليكو ايش لقينا، بوابة Nether. هلا اسمعوا شباب، بنجمع بنحط صناديق وبنحط كل اغراضنا. لا يا احمد يا احمد خلص حاج تسرق لنا اغراض. ما اخذت شيء، ياخذ بس انا. تمام يلا حدا ياخذ ال gold اللي فوق، يلا تعال حقوني. تمام يلا عم ندور. زين وينك يا زين؟ اشو؟ صوتك ضعيف. احمد طلع ما بعرف ليش. ردله ردله يا زين بالشات، قل له ايه. طبعا يا جماعة لقينا منطقة وهلا عم نتقسم الموارد. ف ها هي المنطقة، لقينا هون هيك بنايتين مرسبنين جنب البحر ومسطحة شوي، يعني ما فيها شغل كثير. ف راح نساوي command block هون على منطقتنا، وراح تصير بال spawn اذا حدا بده يجي. ف حاليا نساوي خبز. هلا نحط اغراضنا بالجستات. ايه ليك، وما حدا يسرق من التاني، ها؟ ما حدا بياخذ من الثاني. انا هون منطقتي، انا ليكو ها يا احمد، هاي انا هدول الي، وهداك التخت لزين، انت لاقي لك هيك طرف منيح وحط فيه اغراضك. ايه شايف محل تختك يا زين؟ حط صناديق وحط اغراضك. شباب اللي بده مي، شباب استكات المي. يا احمد انا ما اعطتني حبة diamond. ها اعطيتها لزين. ليش قلت لك انا بدي اياش؟ ليش لا تعطيها لزين؟ هو زين قال لي، هو زين قال لي اعطيني. انا وين منطقتي؟ انت هوني، ليك حط اغراضك هون. مين اخذ لي الصندوق شباب اللي عند البيت؟ شباب ضل ساعة. هلا بعطيك صندوق، استنى هلا بعطيك صندوق. انا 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 معك بالغلط لو ما كنت باخذ ماي. لا لا بعدين. نعم. اخذته بالغلط، ما عندي، بدك تعطيني ستكات الماي. اعطوني اعطوني، بدي بس حبة diamond برحمة جدكم، بس حبة diamond. خذ خذ خذ، اعطيتك الثلاثة، اعطيتك الثلاثة. وخذ هذا، استنى خو هاي. شباب في creeper مليان هون. لا ما تخلوه ينفجر، ها ديروا بالكم. شمعوا شمعوا المنطقة، شمعوا. بس خلوني بس، خليني اخذ الصندوق، ما اقدر اخذه، عم تاخذوه انتوا. عم نمشي من فوق. خذ واحد واحد. هذا هاي. يا شباب اعطوني اي فحم عندكم اياه، اعطوني الفحم، بدي شمع المنطقة، اعطوني فحم. بدي chest، بدي chest، بدي chest، ما عندي فحم. تعال خذ واحد، تعال خذ واحد. هات وين؟ خو خو chest ات خو. ليش ما جمعت من القرية؟ في كتير chest ات، ليش ما كسرتوهم؟ كنت رايح عم كسر، بدي اخذ موارد، عم لحق، بدي اطلع بسرعة. بدي فحم، اعطوني فحم. عندي شو موجود؟ راح اخذ فحم منك يا زين، معليش. نعم. بدي اخذ منك فحم، معليش. عطور. اشو؟ انا خلي الكواليس، انا بدي اطلع لم دارش. طب هلا مثلا كيف بدي لك مثلا، يعني لما انت تمنتج لنا فيديوهات وهيك، يعني المقابل اللي النا اللي بدنا نعطيك اياه، مثلا نعطيك شغلات من عندنا، مثلا diamond، iron، ذهب، هيك. يعني ما بتفرق، ببلاش، معلش. كيف؟ المهم يا شباب طلعوا هاي منطقتنا، ف مسطحة ان شاء الله بالحلقات الجاية بنظبطها. ففي عندكم هون لقينا بنايات، هوني صندوق احمد وتخته، وهوني زين، وانا هاي الافران الكتير. طبعا هلا زين راح يجمع خشب، واحمد عبي احمد عبي جمع موارد بالكهف، وانا عم زبط، عم ساوي لهم shield ات، عم زبط لهم امورهم. ف yep. الشباب انا مجمع كل انواع الخشب تبعي. عبود اليوم بدي اسأل انا. ايه وانا قول لي لقيت قرية شباب. loot ها، اشطفها اشطوف الاكل، ما تخلي شيء. اسمع عبود، احمد احمد جيب لي لعندك، احمد جيب لي لعندك. لا ما فيه، ممنوع ممنوع حدا يجيب التاني لعند التاني، ممنوع. ما بيحسن ذاتا. ما بيحسن ذاتا. انا راح اجمع، انا راح اجمع كل شيء، كل شيء بجيبه بالنص، يعني ما راح اخذه. ليك في هيك بلوكي، بلوكي هيك صفرة بالقرية، هاي بتجيب لك خبز. شباب نسوي كمان مستودع شباب، بالحلقات الجاية مستودع. بدي خشب. اجي اعطيك مع خيارات الله. هلا كمل التجميع. تمام. لا تخليه يضحك. فبس شباب لهون بنكون وصلنا نهاية الفيديو، ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، وانتظرونا بالحلقات الجاية.